كنداس وياك هون. طلع المنظر، يا سلام. السلام عليكم من غدير الحنتاش، قرية ديسوم المهجرة هي هون. اليوم التاريخ 5 أو 6 والله ماني عارف، 4/2020. جايين نشوف الحنجاج ونتحنجش فيه وهو في القوس. حاولت قبل شوي افوت هون، المسألة مش بالسهولة، فقلنا نمشي مع التيار، ليش بدنا نمشي بعكسه؟ حتى نشوف شو بصير. واه فت هات مي بضل صايد. اللي بده يجي لهون ينط هون ولغاد. هناك في دوامة اللي انت بتضلك تدور حول نفسك، وصبتني قدرة قادر تفقد. هنا ننزل بأمان. هي طلعت بسرعة هناك ولا ممكن. شو؟ في دوامة هناك. خلص خلص اطلع.